Je suis au Brick. On est venu magasiner pour un réfrigérateur parce que الثلاجة ديالنا ودعتنا du jour au lendemain. كنت معاوله ندير لكم زعما réorganisation de réfrigérateur وخسرات ليا. دونك لا جينا البريك شفنا واحد الموديل في الانترنت عجبنا دونك جينا نشوفوه sur place mais en même temps نشوفوا واش كاين شي حاجه اللي غادي تعجبنا دونك غندير لو تور puis je vous montre en même temps avec moi اشنو عندهم. نحلو هذا نشوفوا كي داير. Et celui-là, il n'est pas très large, mais il est profond quand même. Il y a quand même 3 étages, les 2 tiroirs ici, un autre petit tiroir ici pour tout ce qui est fromage, charcuterie, les petits compartiments sur le côté. Mais ici au niveau du congélateur, donc on a ce petit bac ici, on a cet espace et on a le bac du bas qui est divisé. Mais il est un petit peu serré quand même. Regardez, celui-là, il est trop beau. Topissime. Vraiment, qualité. Il est à 1599. Mais, waouh. الشكل ديالو زوين وباين كاليتي ولكن ما كاينش اتساع ما متيساش l'espace اللي كاين لداخل ما كافيش. Ici vous avez l'espace pour les glaçons. Ici l'espace de rangement. Bon, de plus loin. شفتوا الشكل ديالو شحال زوين ولكن صغير الداخل ديالو صغير. هذا الباك اللي كنحطوا فيه الخضره والفاكهه et ça se ferme tout seul. Ici le petit congélateur. Il est très beau, très solide, de bonne qualité. La marque KitchenAid, mais il est quand même à $6000. Si on ajoute les taxes, c'est pas mal ça. Alors celui-là ici. La couleur est très belle. اللون ديالها زوين اينوكس في الكحل. هذه باينه متيسعه. الثلاجه هذه بعدا متيسعه وليطاجيرات ديالها كما شفتوا راهم معراض. فيها هاد جوج مجوره، واحد ديال الفاكهه واحد ديال الخضره، وفيها هاد المجر اللي كنحطوا فيه الفرماج وكنحطوا فيه الشاركوتري. Pas de distributeur de glace, mais moi personnellement ça ne m'embête vraiment pas du tout, c'est pas un critère. Ici on a quand même un assez grand tiroir et ici aussi. Elle est pas mal celle-là, c'est LG, elle est à $2500. On va faire le tour, ils ont d'autres modèles par là qui sont en promo. نوريكم هذه بعدا اللي كنت شفت وعجباتني. Il est en promo à 1878. Il est vraiment grand. Les étagères sont vraiment très larges. Il a aussi le distributeur à glaçons. C'est la marque Samsung. Regardez le congélateur, il est vraiment grand. Vraiment super spacieux. هذا عجبني بزاف. خاصني غير نشوف واش العرض ديالو غيقدني في العرض اللي عندي انايا في الدار. Mais même au niveau du prix, il est super intéressant. هذا زوين مي عريض بزاف. و les étagères ديالو ما عراتش, sont pas profondes. Donc non, ça m'intéresse pas. Il y a Samsung ici avec le distributeur à glaçons. Celle-ci, il est bien. Les dos sont larges et profondes. Regardez celui-là. Ça, c'est quelle marque? Non name. Ouais. Bon, c'est trop petit. Celui-là, il est bon. Mais à l'intérieur, ce qui est dommage, c'est que c'est pas assez profond. Regardez, je te pose ma main, c'est vraiment pas assez profond. شفتوا من برا كيبان كبير ولكن ملي كتحلوه راه صغير. شوفوا راه فريمون صغير. وهذا غير الثلاجه، عاد عندكم واحد فحالو كتشريو كتحطوه حداه اللي كيكون كونجيلاتور، ولكن واخا هكا كاينه ما كافيش. بون دونك غنتسناو غنمشيو نشوفو بيست باي لا لقينا فيه شي حاجه. مي فريمون هذا الموديل عجبني بزاف، فريمون عجبني بزاف باسكو فيه لا لارجور اللي بغيت، فيه العرض اللي بغيت، فيه كلشي. مي شويه اعرض على ليسباس اللي عندنا في الدار. دوماج. تندخل الدار نعاود ندير الحساب نشوف واش كان كيفاش نديرو باش نحطوه، مي سينو ça marche pas.
جيم با انا ملي كيكون هاد المونك ديسباس هذا دابا واحد البلاصه بزاف عندك هاد دي بيتيت زيتاجور نو مو سا مكونفيان با سي با سوفيزون بور مي بيزوان du tout. هذا ميتاك داير لي 2399 هذا مزيان فيه دو كومبارتيمون كما ديفيزي دو شاك كوتي هذا زوينه تري فينتيج كيوت هادي يكون عندك ان اسباس اديسيونيل في لو سوسول تحط فيها غير الموناضه تحط فيها غير هنايا لي بتي غاتو لا كريم غلاسي سي فريمون بوتي vraiment petit. Je vais mettre le là. Ça c'est comme chez nous. Ça c'est profond. Chez nous c'est comme ça. Oui, chez nous c'est comme ça. Chez nous l'avantage c'est que c'est large. À part ça, là, il n'y a pas d'autre modèle. Mais ça c'est comme celui qui est là-bas, non? شوف هذا اللي هنايا. شوف هذا ال LG. هذا il est bien. هذا مزيان كيعجبوني هكا تشوفوا عريض و عريض بروفون. Ok. Hauteur 174, largeur 83, profondeur 73. Ça c'est bien. هذا زوين حتى لا كولور ديالو زوينه سي voyez la différence entre هذا la couleur هذا inox foncé هذا avec des panneaux non ça j'aime pas trop ça va شوف هذا اللي هنايا ال جي راه حاطين فيه ديجا راه حاطين لي ميزور il va rentrer, il va être bon lui. Regarde, on va rater les dimensions. Regarde, ça c'est bien, tu vois. Ouais. Ça c'est comme ce qu'on a à peu près Ouais, là. c'est exactement ça. Hauteur, on n'a pas de souci. Oh, pour l'eau. C'est sympa. Ouais, mais ça prend beaucoup de place. Mais c'est tellement petit. Si, ouais, c'est petit. Mais c'est dommage, franchement c'est dommage. Je veux dire, ça c'est. Il y a ça qui est intéressant, mais je veux dire. Ouais, au moins il y a les petits compartiments comme ça, tu peux déposer des choses. Bonjour, ça va? Ouais, Oui, très merci. bien, merci. Comme ça. Mais honnêtement, Anna, ça me fatigue, ça me fatigue. Parce que ma msouqash نكون عندي les glaçons, les glaçons ça me dérange pas. Mais je veux vraiment avoir de l'espace. Donc, ça va, ça va. Ça va. Il est pas mal. Je vais aller comme tu vois, je te mets بحالي هكا ملي كتبغيو تشوفوا على الثلاجه. Je trouve que زعما c'est pas optimal. Vraiment ما كاين حتى شي حاجه زعما اللي واو عجبتني قلت اوكي اللي ارتحيت لها او نيفو اسباس ماشي على لو لوك مي على اتساع كنلقاهم فريمون صغار شويه هادي زوينه واش ربي شحال صغيور واش تبان لكم في الكاميرا ليسباس مي بون غنصد عليكم راسكم صغيور مي سي فريمون وي سولدات شو هذا شحال عريض Mais pas grand. اش تشوف داخل كي داير C'est tout petit. c'est une petite étagère de comptoir. Ouais, c'est pour ça qu'il appelle comptoir. Ouais. C'est comme la largeur comptoir. بون بور الريفريجيراتور باقي ما عرفناش شنو غنديرو باسكو ما كاينش شي موديل فريمون قنعني على حسب ليسباس باسكو لو سامسونج حنا عندنا في الدار لو سامسونج واخا هو سي اون سول بورت وليني عريض كوميم عندنا العرض ديالو وعندنا لا بروفوندور دونك وديجا كيجيني ماشي اسي سي با سوفيزون زعما بور ليسباس اللي محتاجه ليه دونك دابا هي ملي خاصنا نبدلو كنلقاو هادوما تاع لي دو بورت كتلقاه اما ما عريضش وبروفون ولا عريض وماشي بروفون دونك كاينين واحد ان ولا دو موديل اللي عجبوني الموديل اللي عجبني فريمون مزيان هو اللي لقينا عند بريك دايري ليه 1800 كالك هذاك اللي انتريسون هذاك عجبني فريمون مزيان باغ كونطخ عريض بشي 5 سنتيمتر ا بوبري 5 ولا 7 سنتيمتر دونك حتى ندخل للدار ونعاود ندير الحساب ونشوف واش كاين كيفاش نربحو
كاين كيفاش نجيبو داك 7 سنتيمتر. لا لقيت كيفاش غناخدو هذاك باسكو زوين que ça soit le prix ou que ça soit le look ou que ça soit la profondeur et la largeur, ça me convient parfaitement. Donc غادي نشوفو. Là on est en train de regarder pour la télé parce que ça nous prend une télé pour notre chambre à coucher. هي الحقيقه راه كنا شاريين وحده وكنت حطاها وكنتسنى نساليو لي رينوفاسيون ديالنا باش نحلوها ونانستاليوها. On a fait la gaffe de pas ouvrir. ومنين جينا باش نانستاليوها فينالمون باسكو التلفازه اللي كانت عندي لتحت هي اللي طلعت لفوق والتلفازه اللي شرينا جديده هي اللي بغينا نحطوها لتحت. منين جينا باش نانستاليوها دوفيني كوا لقيناها مفرشخه الوغ كو حنا منين هما داروا لنا لا ليفريزون اون لا با توشي. حطيناها خليناها فين هما حطوها ما قصناهاش. مي ابري باش دير شي ريكلاماسيون اللي ترو طار دازت عليها ما عرفت 6 شهور دابا ما مكتباش سي با غراف. والله ما تجي في لو ماتيريال ولا تجي في صحه بنادم كومون دي. دونك لا on est en train de voir pour une autre télé pour en bas. Donc on va voir, c'est pas urgent, ça presse pas, mais on va voir si on trouve quelque chose, s'il y a une promo, s'il y a quelque chose d'intéressant. Nardois. Voilà. Donc on a fait un petit arrêt au Costco parce qu'on était juste à côté. On a vraiment juste l'essentiel. mais vraiment juste le nécessaire parce que الثلاجه كما قلت لكم ما بقاتش كتبرد مزيان. باقا كتبرد غير شويه ماشي مزيان. دونك غنستعملوا غير الثلاجه الاخرى ديالنا الصغيره. دونك ديكو غناخذ فريمون جوست لو نيسيسير. ها les manteaux d'hiver pour les enfants. ناخذ الخبز دي بان بروان فيلاجيو. ناخذ هذا حتى هو كيبغيوه الدراري لي غيزان سيك يفطروا بهم الصباح. كاين هذا مصايب بالكينوا اللي كيعجبني. كاين هذا وكاين هذا كيعجبني. شنو اللي غناخذ اليوم؟ ناري عرفتو هذا ملي كنت صغيره شحال كنت كناكل منه. ناري ما تصوروش شحال كنت كناكل منه. كيحمقني كان كيعجبني. نشوف لا كاين شي كاطو زوين. كاين شي حاجه هنا. كاين هاد التيراميسو كاين كاطو شوكولا وكاين توكسيدو. هادشي اللي كاين هادو ما كيعجبونيش من الفوق. جو سي با peut-être un gâteau au fromage. bon اللي ما يجي اشرف مشى غير لغينو ديبو ياخد واحد البيس محتاجين ليهم ودي شي تروك هكايا ديال لا كنكايرين محتاجين ليهم. تيجيو نشوف معاه كاينه واحد يبغي. نشوف بواترين ديال الدجاج صدر ديال الدجاج باسكو ما بقاش عندي. جو vais prendre un sac بعدا. Provolone. Bah ouais, parce que Donc l'autre, plus elle c'est m'a de dit, collation. mieux vaut prendre ce qu'il y avait pour laisser par exemple. Avarti il est bon. Avarti c'est ça qu'on prend comme ça. Une banane. خاصني البطاطا هنايا. هادي ديري لها 2.89. هادي تصلح تنقيوها وتخليوها بالزيته ديالها تقطعوها هكا على 2 ولا 4 وتحطيوها. دونك ناخذ وحده صغيره بحال هكا باسكو 2.89 صافو لا بين. اي خاصني البطاطا الكبيره اللي كنتهنى من القشره. ما كايناش. انا غير هادي دايره 2.89. الفرة الكبيره ما كايناش. فاصا باقي عندي شي شويه باش نديباني. ناخذ هادي. بقات واحد الحوايج كنت بارطاجيتهم معكم كيكونوا كونجلي هنايا كيكونوا 2 ولا 3 وقيله ما بقاوش. صافي بليزيور فوا زعما كنبغي نشريه وما كنلقاهش. ديك لاباغ غي كان صاك فيه 2 حوتات ديري ليه كيديروا ليه $13 تقريبا. هذا دو فوا فوالا شوفوا حاجه عندي. درتي لي كروكيت؟ Ça, c'était la mienne que je voulais. Les croquettes, on va les trouver ailleurs. Là, sur le côté. Les ailes de poulet. Faire changement comme la dernière fois. Bah, c'était bon l'autre fois. C'était bon. أول حولي اللي بغا شي حولي ديري ليه $11.49 الكيلو.
on a pris زعما l'essentiel زعما امبوسيبل زعما الكسكو تخرج الشغيو خاوي. Je vais aller passer ma carte. Vous allez commander quoi pour les enfants? Le trafic, le trafic, le trafic. Donc on est revenu. Vraiment c'est dommage pour le frigidaire là. On va continuer à regarder un petit peu plus en ligne, voir si on peut trouver quelque chose ailleurs aussi. Mais sinon c'est certain que... Quoi miaou? Mais c'est certain que les modèles qu'on a vus c'était pas waouh. Puis le seul que j'ai vraiment aimé, il fait pas les mesures, mais vraiment c'est pas possible. En fait il nous manque 7 cm exactement, puis il y a vraiment pas de possibilité. On peut pas, on est pris par ici et il y a ce coin là, donc c'est vraiment pas possible. Donc du coup ça va pas le faire pour celui-là. Donc oui, on va continuer à chercher. Là pour l'instant, on a commencé en fait. Je dis tout le temps je, mais souvent c'est pas, je suis pas toute seule à faire. Donc on a commencé à placer les choses dans le frigidaire. Mais je vais juste partager avec vous le rangement que j'avais prévu partager avec vous. Le rangement de الثلاجة, mais ça va être vraiment bref. Je vais juste faire un petit survol avec vous rapidement, mais حتى نشوف الثلاجة وديك الساعة نقادها ونستفها ونوريكم مزيان. داكوغ. دونك جيتيليز هاد لي باك اللي كنت بارطاجيت معاكم. كنت شريتهم من دولاراما à 4 دولار. دونك في هادو درت فيهم لي يوغور. دونك جمع ليا اكزاكتومون لا كونتيتي نيسيسير. في هذا لا ميم شوز لا ميم غراندور درت فيه لي يوب. C'est un format qui est un petit peu plus petit que lui, donc il est moins large, la même longueur mais moins large. درت فيه les jus ديال les enfants. هذا كان 3,50 $. هذا il est encore plus petit que celui-là, donc la longueur il est un petit peu plus long et moins large. جات فيه la quantité ديال les œufs اللي كنشريو من كوسكو. شحال فيهم 36 30. المهم جمع ليا داك لو غران باك ديال لي زو اللي كناخذو من كوسكو. جا هو هذاك، جا فريمون بارفait. دونك جمعوا ليا et je trouve que c'est excellent. J'ai pris هاد لو باك qui comme celui-là. هذا كان 3 دولار je pense ولا تا هو 3,50 $. والله ما عقلت. هذا درت فيه tout ce qui est fromage. دونك جمعت هنا الفرماج هو وهذا. فوالا هاد الجوج. هذا الصغير دونك جمعت فيه فرماج غابي، فرماج موتزاريلا، لو بورسان، فرماج ترونش بحال هكا. وهذا جمعت فيه لو ريست ديال لي فرماج. فوالا دونك هكا صافي تر بلو فاسيل بعدا يتحطوا في الثلاجه. بصح غتجي للدراري ساهله يجيو يهزوا مسائلهم كلشي كيبان ونعرفوا لا كونتيتي اللي باقا ودغيا نديروا الغيفيل. سينو فوالا اون بري دي كروكيت، لي زيت دو بولي، دو لي وشوكولا، المونادا، الماء. هذا ديال الصابون زوين، الريحه ديالو زوينه كتعجبني. هنايا كاين البنان والحليب. فوالا لو بان ترونش، بان بران، لا ليتو، دونك لا سالاد، دي باغيت. هاد لا بيتزا زوينه. هادي تقدروا تاكلوها بحال هكا ولا ديروا فوق منها الفرماج ولا ديروا فوق منها الكارنيتور اللي بغيتو. تخشيوها الفران كتجي واعره. خديت الفلفله الحمراء باسكو قربت تقادا ليا. دونك البطاطا الكبيره ما لقيتهاش، لقيت هاد الصغيره اللي كانوا دايرين لها غير 2,89 $. فريمون سي دوني. انا خديت ليا هاد الخبز لي غران سان ميثودي، دونك 9 غران اونتي. كيعجبني زوين، فيه 10 غرام دو بروتيين، يا با دو سكر اجوتي. خديت لو بانان كينفعنا. وخديت هاد الخبز ديال كان لي ريزان، دونك فيه القرفه والزبيب. كينفع الدراري في الصباح كيفطروا بيه ولا ميم بالكولاسيون ابري ليكول كيعجبهم. اشرف خدا هاد لو غاتو او كاروت افيك لو كريماج. انا ما عنديش معاه، شوف كو فيه الكريماج بزاف مي زوين كيعجبهم. فيه كاروت اي نوا. فوالا سي برينسيبالمون هادو هما لي زاشا اللي درنا. شنو وخدينا دجاج بواترين دو بولي ديال زبيحه حلال. كتنفع فريمون هاد لي بواترين دو بولي كينفعونا في ديفيرونت روسيت وكونتيتي مزيانه على حسب لو بري. فوالا اشرف خدا لي ديك لافيست اللي كنت وريتكم ملي انا ما وريتهاش لكم نتوما، كنت بارطاجيتها وقيله في انستغرام. المهم بلاتي ها هي. فوالا خدا هاد لافيست كانوا دايرين ليها برومو ا 14,99 $. لو بري ريغولير ديالها 20 $.
وزويونه. شفتوا هنايا الداخل ديالها كيفاش داير طيب وسخونه كوميم دافيه بارفي بور لوتون اوتون برينتون زعما زويونه. كان هاد لا كولور كان لو غري بلو بال وكان في لو بلو مارين مي ما كانوش لي غروندور بزاف كان سوا ميديوم سوا اكس ال سي تو جو بونس ميديوم مي اكس ال هادشي اللي كنبقاو فيه مي فريمون زوين واحد السيد عرفتي هز منهم عرام دونك صافي هادشي اللي كاين. دونك غادي نرجعوا داكشي للثلاجه. كاين شي حاجات خاصهم نمشيو للكونجيلاتور. المهم غنرجع هادشي لبلاصتو. قهوتي هي واجده ماشي قهوتي نقول لكم السطل ديالي تاع القهوه ها هو واجد. دونك بقى لي غير نجلس نرتاح شي شويه باسكو جو سوي كروفي. بون غادي نوريكم كيفاش جا هادشي. دونك هذا غير الثلاجه كما قلت لكم ديك الصغيره. دونك هنايا الباك اللي حطيت فيه دانون اللي حطيت فيه اليوب. هذا درت فيه الحليب دونك عمرته هنايا كايب الحليب باش نحيد عليا السكان. هنايا تاع لو جو هنا ديال لي دو فروماج وهنا حطيت ديال البيض. وهذه كنت بارطاجيتها معكم. هذه كنت خديتها غير من دولاغاما فرانشمون ريغاردي. حطيت فيها هكايا القراعي ديال الماء. تقدروا تحطوا فيها القراعي ديال الكوكا تحطوا فيها لي جو تحطوا فيها لي فروماج تحطوا فيها لي كولاسيون ديال الدراري. المهم تنفعكم ا تو لي نيفو. اي هكا سي براتيك ملي كتكون عندكم هكايا لا اوتور اللي ما مستعملينش بحال دابا هكا. نقدر نجبد كوميم هذا لو باك ديال دانون سون بروبليم. دونك جي ماكسيميزي هاد ليسباس باش نحط فيه هكايا القراعي ديال الماء. مي فوالا هاد ليطاجير باقي ما صيبتهاش حتى نجبد باسكو باقي عندي هاد لي باك ها هما هنا. باقي عندي هذا وباقي عندي هذا. المهم نجبد لي باك باش نكمل هكايا لو رونجمون مي سا سرا با بو ماتنون حتى الغدا عاد نديرها باسكو لا جو سوي كروفي. دونك بغيت نوريكم هكايا باسكو سا دون سي بوكو ميو بوكو بلوس اورغانيزي تو اي فيزوال تو اي ا لا فيو دونك سي توب. و لي رونجمون من دولاغاما توجور ان بلوس. فوالا بديت ديجا كنصايب في العشاء اون بايلا اكسبريس. دونك عندي هنايا سومون كروفيت اي دي مول. ديجا هنا حطيت الروز يطيب يلاه وقفات صافي واحد 5 6 مينوت. دونك خرجت الهواء ديالها. دونك هنا عندنا الروز غنشوفوا كي جا اول مره دابا غادي نجرب الروز هنا. دونك غنشوفوا الروز كيفاش جا. اي فوالا شوف واش طاب ليا. وي بارفان. بغيتو بقى شويه ناقصو الطياب لحقاش مازال غادي نزيدو طيبوه. واو شوفوا فريمون جا غزال. انا درت 400 غرام ديال الروز اللي شللته مزيان ودرت 700 مليلتر ديال الماء. واش تروف كو سي جوست بارفي باسكو هما قالوا لينا نديرو 200 غرام بور 250 مليلتر. دونك انا درت شويه اكثر من الماء و سي جوست بارفي. سينو جو بونس ما كانت غينقصني سينو كانت غتنقصني لا كويسون. دونك دابا شنو غندير؟ عندي هنا الماء سخون غندير فيه ان كوب دو بويون ديال الحوت. لا ما عندكمش ديال الحوت تقدروا ديروا ديال الدجاج ديال الخضره ديال البوف. المهم اللي عندكم في الديكو وماشي ضروري نون بلو ديروه. انا عندي غنديرو غادي يجي يطلع المذاق ديال الاكله. دونك كناخذ هذا كناخذو من مارشي اطلس مي جو بونس تلقاو في اي بوشخي عرب كتلقاو فيها هاد لي سافور من غير ديال الدجاج والبوف ولي ليغوم هذوك كتلقايهم بارتو. مي بعد المرات هذه ديال الحوت ديال السمان ديال الزعفران كتلقاوها غير عند لي بوشخي عرب. دونك عندي هنايا ببخي شويه ناقصه من لتر ديال الماء. غنحط فيه هاد لو بويون. غادي ندير شويه ديال لا صوص هاد الكولي ديال لا صوص طوماط. الا عندكم طوماط كونسونطري ديروها. غندير شويه ديال الجلبانه اي فقط وغندير لي زيبيس. ها هو لو بويون درتو. غنزيد اوسي عليه شويه د زيت العود باسكو ما درتش الزيت من صيبت الروز. غنشعل غنديرها غير في السوطي غنخليها في هاي ونشعلها. وغنزيد الماء على الروز هكا باش يلقى فين يطيب باسكو ما بغيتوش يجي ناشف. هادشي غيدوب اللي بقى غادي يدوب. هنا غنخلي غير هادشي يسخن شويه ونكمل. مي بيان سور لو كوب تقدروا ديروه ديريكتومون في الاول ملي كنتو كطيبوا الروز تقدروا تحطوه. انا ديك الساعه ملي بديت كنوجد الروز ما كنتش مأكده شنو غادي نطيب جيتي با انكور سيغتان. دونك داكشي علاش ما درتوش قلت حتى نفكر نشوف بعدا شنو غادي ندير وديك الساعه نجمع جوست اون كونسيكونس. داكشي علاش زدتو دابا. مي سينون تقدروا ديروه من لو ديبي تحطوه مع الماء ديال الروز والروز ديالكم اللي غادي يشرب ديك الساعه داك البنه. انا طوندون غنقطع الحوت غنقطعو الطرافي قد هكا تقريبا باش دغيا يطيب ليا حتى هويا اون ميم طون كو لي كروفيت و لي مول. بارلون دو مول شوفوا شنو لقيت في لي مول. لقيتهم دي ميني كراب
مكرين. كل في دو مول، كل مول كان فيها واحد. اش كيدايرين مينياتور صغيرين شو قد الضفرات تقريبا. دابا هادشي بدا كيسخن، غنزيد لو كولي ديال الطوماط على حسب الذوق، على حسب نتوما كيفاش بغيتوها تجي، واش تكون فيها لاصوص طوماط بزاف ولا لا، على حسب. دابا هاد شويه نشوف ونزيد الا بغيت نزيد ديك الساعه. انا بغيت غير شي شويه، غير تعطي اللوين ديال مطيشه هكا صافي. بور لي زيبيس غندير الملحه، البزار، البرسيل، غندير البابريكا، ثومه وشويه ديال البازيليك. اللي عندكم ورقه سيدنا موسى ديروها حتى هي كتعطي البنه مزيان. القامه هاي درتها، غنحرك هاي دغيا. دابا غادي نزيد الجبانه، صافي. ها السومون قطعته بحال هكا، ودابا غنبدا نستفهم هكايا بلا ما غنبت. فوالا دونك غنسبودري دابا غير شي شويه ديال الملحه وشويه البابريكا وصافي. غنسد عليه ونخليه يطيب واحد 2-3 مينوت فقط. ان بتي روبا رابيد اكسبريس ديال لا سيمين، surtout بهاد النينجا ما نكذبش عليكم، tout se fait très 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 vite vraiment. Voilà, après 3 minutes et demie à température moyenne à high. Alors voilà, كلشي واجد. غنطفي عليه دابا نيت. باي باي، ميرسي بوكو، شكرا. صافي نطفي عليه وغنخليه غير هكايا نغطيه. ومنين غندير السيرفيس غنوريكم هادشي كيفاش جا. بلاتي نذوق، واقيلا نذوق، بلاتي نطيبو ما نذوقوش. هانتوما هي الروز فاش جا. دابا هادي مع الطعام راه بغيت نذوق. اللي حنا راه كتاكلي ماشي كتذوقي. بلاتي بسم الله. واو تبارك الله عليا، تبارك الله عليا، والله حتى جا واعر. عرفتي البنات وحق الله العظيم، لا الروز كيدوب في الفم، كيدوب في الفم. واعر دو شي، واعر دو شي حنان. صافي فريمون بنين. يلا حتى نرجع لكم ملي غندير السيرفيس. Voilà mon petit plat de riz aux fruits de mer fait au ninja. vraiment بنين ما نقولش لكم، والله حتى جا واعر وما تعذبنا ما تكرفسنا باش صيبناه. دونك فريمون جا المذاق ديالها بحال البايلا، فريمون بحال البايلا. دونك اون بو دير اون بايلا اكسبريس او نينجا، علاش لا ياك ولا لا؟ كي جاكم هادشي، كيبان لكم هادشي، والله الا جا فريمون بنين دقتوله délicieux. Donc mes amis, Anna, je vais aller m'asseoir me régaler avec ma petite famille. Et voilà, نتمنى هاد la petite recette express تكون عجباتكم et on se retrouve après. دونك فوالا، جيسبر هاد لو بارطاج يكون عجبكم. المهم منين نلقاو الثلاجه اللي بغينا وداكشي راه غنبارطاجي معكم بيان سور. داكور، يلا جو دي ميرسي d'avoir été là comme toujours. Prenez bien soin de vous et à très bientôt. Bye.